السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلابي وطالباتي تالتة إعدادي. النهاردة هناخد الجزء الثالث والأخير من درس مصر بين المماليك والعثمانيين. احنا مش هنراجع ولا هنحل أسئلة، إن شاء الله في فيديو تاني هنحل أسئلة وهنراجع على الدرس كله. في الجزئين اللي فاتوا عرفنا ازاي انتهى حكم المماليك وازاي العثمانيين دخلوا مصر سنة 1517. أما النهاردة فهنعرف مع بعض ازاي كانت مصر تحت حكم العثمانيين، وهنعرف كمان نظام الحكم في الدولة العثمانية. يلا بينا نبدأ. أولا ملامح الحكم العثماني لمصر. بيقولك استمرت مصر ولاية تابعة للدولة العثمانية نحو 4 قرون، يعني حوالي 400 سنة متتالية. وكان حكم العثمانيين جامدا راكدا. يعني ايه جامدا راكدا؟ يعني كان شديد، حيث تحولت فيه مصر لولاية معزولة عن المؤثرات الحضارية الحديثة في أوروبا، فده أثر عليها جدا. يلا بينا نشوف ملامح الحكم العثماني لمصر. أولا الحياة السياسية. يعني ايه حياة سياسية؟ تعني نظام الحكم والإدارة في مصر. بيقولك تكون نظام الحكم العثماني لمصر من 1 الوالي اللي هو الباشا بمعنى أصح، والحامية العثمانية ودي تحت الوالي. 3 الديوان ديوان القاهرة. 4 إدارة الأقاليم. يبقى عرفنا نظام الحكم والإدارة اللي هم الوالي والحامية العثمانية والديوان وإدارة الأقاليم. طيب بيقولك قد حمل نظام الحكم العثماني عوامل ضعفه، بما تفسر أو إيه السبب؟ معروف إنه قصر مدة حكم الوالي هي سبب، وأيضا زيادة نفوذ سلطة الديوان والحامية سبب تاني. يبقى قصر مدة حكم الوالي التي قد كانت تتراوح من سنة إلى 3 سنوات، وزيادة سلطة الديوان والحامية العثمانية. ولذلك بسبب ضعف الدولة العثمانية تطلع البكوات المماليك للانفراد مرة أخرى بالحكم. ليه؟ لأن العثمانيين بدأوا يضعفوا، يبقى تطلع بكوات المماليك إلى الانفراد بالحكم، وأشهرهم علي بيك الكبير. قام علي بيك الكبير بالاستقلال بالحكم، حيث أعلن علي بيك الكبير استقلاله بحكم مصر، وأصبح الحاكم الفعلي لها عام 1768. طبعا الدولة العثمانية مش هتسكت، وأيضا قام علي بيك الكبير بالتحالف مع الشيخ ظاهر العمر حاكم جنوب الشام، وأخضع أيضا للحجاز، وأرسل نائبه محمد بيك أبو الدهب لغزو الشام، واستطاع أيضا دخول الشام. ولكن فشلت حركة علي بيك الكبير الاستقلالية. السبب أو بما تفسر فشلت حركة علي بيك الكبير الاستقلالية؟ هنقوله انحياز محمد بيك أبو الدهب للسلطان العثماني واتفاقه معه ضد علي بيك الكبير، وبذلك انتهى حكم علي بيك الكبير، وعادت مصر ولاية عثمانية تحت حكم شيخ البلد محمد بيك أبو الدهب. يبقى احنا أخدنا الحياة السياسية وعرفنا نظام الحكم، وقلنا الوالي والحامية العثمانية والديوان وإدارة الأقاليم، وعرفنا أن الدولة العثمانية ضعفت بسبب قصر مدة الوالي، وأيضا زيادة نفوذ سلطة الديوان والحامية العثمانية. يلا بينا ناخد الحياة الاقتصادية. يعني ايه حياة اقتصادية؟ يعني أحوال زراعية، صناعية، تجارية أو تجارة، صناعة، زراعة إلى آخره. يبقى ثانيا الحياة الاقتصادية. تعال نشوف الزراعة. بيقولك تدهورت الزراعة في ظل الحكم العثماني. ليه؟ يلا بينا نشوف. أولا طبقت الدولة العثمانية في الزراعة حق الانتفاع، حيث جعل الأرض الزراعية ملكا للسلطان العثماني، ويتم تكليف الفلاح زراعتها. يعني الفلاح يزرع فقط وليس له حق التصرف فيها، وده في حد ذاته ظلم للفلاح. وأيضا طبقت نظام يسمى نظام الالتزام، وهو تخصيص الدولة حق جمع الضرائب من مناطق معينة لشخص أو جهة معينة مقابل مبلغ ثابت تدفعه مين؟ الدولة. يعني ايه يا مس احنا مش فاهمين؟ تعال افهمكم.
الدولة هي اللي هتحدد المكان وتمنح الحق في جمع الضرائب من هذا المكان، والشخص اللي هيجمع الضرائب دي يسمى الملتزم، وهو هيجمع الضرائب دي من الفلاحين وليه طبعا أجر سنوي. يبقى احنا كده عرفنا نظام الالتزام، وهو تم تطبيقه عندما ضعفت الدولة العثمانية في منتصف القرن السابع عشر. يبقى هم طبقوه عشان الدولة العثمانية نزلت أو ضعفت جدا. بيقول لك تدهورت أحوال الزراعة في مصر أثناء الحكم العثماني، وأيضا تدهورت أحوال الريف بصفة عامة. طيب إيه السبب؟ بيقولك لأن الفلاح تعب من كثرة الضرائب المفروضة عليه وتعسف وظلم الملتزمين في جمعها. تمام؟ وأيضا إهمال الحكام تنظيم الري مثل حفر الترع وإقامة السدود. أنت عايز إصلاح لازم يكون فيه اهتمام. تمام؟ تعالوا نشوف ايه اللي حصل في الصناعة. بيقولك تدهورت الصناعة في مصر أثناء الحكم العثماني. ليه طيب؟ بسبب تدهور الزراعة، ده شيء أكيد، ما فيش صناعة من غير زراعة. إرسال أمهر الصناع والحرفة المصريين إلى الأستانة في الدولة العثمانية، انت كمان بتسفرهم برا، فأصبحت الصناعات في مصر يدوية بسيطة. تعالوا نشوف التجارة. بيقول لك هناك في تجارة داخلية وتجارة خارجية. التجارة الداخلية دي بتبقى في الداخل في البلد، أما التجارة الخارجية فدي في الخارج. تعالوا نشوف التجارة الداخلية. بيقول لك كسدت التجارة الداخلية في أثناء الحكم العثماني بسبب تدهور الزراعة والصناعة. انت عايز تجارة من غير زراعة ولا صناعة، ازاي يحصل ده يعني؟ وأيضا احنا عرفنا في الأول اكتشاف طريق رأس الرجاء الصالح، وده أثر على التجارة، حيث تحول طريق التجارة بين الشرق والغرب إلى طريق رأس الرجاء الصالح. طبعا احنا عرفنا أن طريق رأس الرجاء الصالح أثر على التجارة في مصر. وأيضا منحت الدولة العثمانية الامتيازات الأجنبية للدول الأوروبية. تمام؟ يبقى احنا خدنا الحياة الاقتصادية والحياة السياسية، هناخد الحياة الاجتماعية والحياة الفكرية والثقافية. تعالوا نشوف الحياة الاجتماعية. بيقول لك انقسم المجتمع المصري أثناء الحكم العثماني إلى طبقتين، هما طبقة الحكام وطبقة المحكومين. طيب هي طبقة الحكام؟ حيث تكونت من الأتراك والمماليك، وكان لها كافة السلطات في شؤون حكم البلاد والإدارة والجيش. طبقة المحكومين انقسمت إلى قسمين: طبقة وسطى محدودة تكونت من المشايخ وعلماء الأزهر ورجال الدين وكبار التجار، وطبقة دنيا الأكثرية تكونت من الفلاحين وصغار الحرف وعامة الناس. تعالوا نشوفوا الحياة الفكرية. يبقى احنا خدنا الطبقات، قلنا في طبقة الحكام وطبقة المحكومين. طبقة الحكام تنقسم إلى قسمت أو تكونت من الأتراك والمماليك، وكان لها كافة السلطات في شؤون حكم البلاد والإدارة والجيش. أما طبقة المحكومين انقسمت إلى قسمين: طبقة وسطى وطبقة دنيا. الطبقة الوسطى محدودة تكونت من المشايخ والعلماء ورجال الدين وكبار التجار. أما الطبقة الدنيا وهي الأكثرية تكونت من الفلاحين وصغار الحرف وعامة الناس. هنعرف دلوقتي الحياة الفكرية والثقافية. الحياة الفكرية والثقافية: اتسمت الحياة الفكرية في مصر أثناء الحكم العثماني بالجمود والتخلف. ليه؟ احنا عارفين من أول الدرس إنه مصر كانت معزولة عن المؤثرات الأوروبية. يبقى اتسمت الحياة الفكرية في مصر أثناء الحكم العثماني بالجمود والتخلف بسبب العزلة التي فرضها العثمانيون على مصر، وترتب على ذلك تدهور الحياة الفكرية والثقافية في مصر أثناء الحكم العثماني. النتائج المترتب على ذلك: أولا اهتزاز مكانة الأزهر العلمية لاقتصار التعليم فيه على العلوم الشرعية، كان التعليم فيه على العلوم الشرعية فقط، وإهمال العلوم العقلية والرياضيات والطبيعية. ثانيا تدهور الحياة الأدبية، أدى ذلك إلى انتشار الجهل والدجل والخرافات. يبقى احنا عرفنا وخدنا في الجزء الثالث الحياة السياسية والحياة الاقتصادية والحياة الاجتماعية والحياة
الفكرية والثقافية، وعرفنا أيضا حركة علي بيك الكبير، وعرفنا تدهور أو ضعف الدولة العثمانية بسبب قصر مدة الوالي، وأيضا زيادة نفوذ سلطة الديوان والحامية العسكرية. هنراجع تاني. يبقى احنا كده عرفنا أو أخدنا الحياة السياسية، وقلنا إن نظام الحكم كان الوالي والحامية العثمانية والديوان وإدارة الأقاليم، وعرفنا أن الدولة العثمانية ضعفت بسبب قصر مدة حكم الوالي وزيادة نفوذ الحامية العثمانية، وعرفنا أيضا فشل حركة علي بيك الكبير الاستقلالية، وأيضا عرفنا تم تعيين محمد بيك أبو الدهب شيخ البلد لمصر، وأخذنا أيضا الحياة الاقتصادية حيث تدهورت الزراعة والتجارة والصناعة، وأيضا الحياة الاجتماعية تدهورت بسبب انقسام المجتمع إلى طبقات، وأيضا تدهور الحياة الفكرية بسبب العزلة التي فرضها العثمانيين على المجتمع المصري، حيث اتسمت الحياة الفكرية بالجمود والتخلف. وبكده نكون خلصنا الدرس. لو عجبتكم الحلقة النهاردة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس وادعموني بلايك، علشان المرة الجاية هنعمل مراجعة على الدرس ونحل الأسئلة مع بعض. كانت معكم مس آية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.